بكم في لاهور حيث يشير التوقيت المحلي إلى الساعة 6:10 مساء. من أجل سلامتكم نرجو منكم البقاء جالسين في مقاعدكم وإبقاء أحزمة المقاعد مربوطة بإحكام حين أن تتوقف الطائرة توقفا كليا ويتم إطفاء إشارة ربط أحزمة المقاعد. يرجى أخذ الحذر والحذر عند فتح الخزائن العلوية والتأكد من أخذ جميع أغراضكم الشخصية معكم قبل مغادرتكم مع الطائرة. نود تذكيركم بأن تدخين ممنوعا عامة في جميع مناطق المطار حتى تصلوا إلى خارج المبنى. يمكنكم الآن تشغيل هواتفكم المتحركة إذا كانت في متناول أيديكم. تماشيا مع قوانين الجمارك يتوجب على الضيوف